السلام عليكم الإخوان، لاباس صحاب بخير. اليوم إن شاء الله نخدمو هاد كي تشارج. كيما تشوفو عندنا هنا في اللوجيغرام 3 موتور، سو سون ديماراج ديريكت. اون فوا نضغطو على المارش يديمارينا الموتور التالت، اي اي يدوز واحد لو طون ويديمارينا الموتور الاول. اون فوا نضغطو على فان دو كورس سي ان يحبس لينا الموتور الاول ويديماري الموتور الثاني، يبقى الموتور الثالث مديماري. اون فوا نضغطو على سي دو فان دو كورس سي دو يحبس لينا على الموتور الثاني، يبقى الموتور الثالث خدام واحد لو طون من بعد يسكت راسو. هادشي لي كاين. نديرو شيما دو كوموند. عندنا فاز غادي تيرميك الاول، غادي تيرميك الثاني، غادي تيرميك الثالث. اف ان، اف دو، اف 3. بالنسبة للطاقم تاع غادي تيرميك هو 95، 96، 95، 96، 95، 96. من بعد عندنا لاري. لاري مكيناش هنايا فهاد اللوجيغرام مكيناش لاري. غنديرو اري ديرجونس. لاقع شي مشكل تضغط على لاري ديرجونس على هاد السيكوريتي. عندنا اون فوا نضغطو على المارش، خاصو يديماري لينا الموتور التالت. غيديماري لينا الموتور التالت ويجلس واحد لو طون ويديماري لينا الموتور الاول. من بعد فاش نضغطو على فان كروس يسكت لينا الموتور الاول، يديماري الموتور الثاني. نضغطو على فان كروس سي دو يسكت لينا الموتور الثاني، يبقى الموتور مديماري تدوز واحد لو طون ويسكت. دونك باش يديماري الموتور الاول هاد لو طون اللي يجلس هو باش نبداو. نجيو نديرو واحد الكونتاكتور فوق واحد رولي طومبوريزي افضل لاي روبو. من بعد فاش تضغط على فان كورس سي دو يحبس لينا الموتور التالت. نجيو هنا نديرو هنا فاش تضغط على فان كورس يتفتح هذا فان كورس سي دو. نديرو فوق واحد رولي طومبوريزي اندولاي. هنا عندنا النوتر. رولي طومبوريزي اندولاي تنديرو بحال هاد الشكل. ان أزي غنسميو هاد الكونتاكتور كا لي فوقو رولي طومبوريزي اندولاي. اون فوا ايتيكس نديرو مانتيان هنايا هاد المارش 13 14 كا. اون فوا ايتيكسيت هذا خاصو يخدم لينا الموتور الاول الموتور الثالث. غنجيو منين ولكن فاش يقطع فاش تضغط على فان كروس سي دو فاش تضغط على فان كروس سي دو ما يحبس تدوز واحد لو طون. دونك كنجيبوه فوق المارش.
غنجيبو الكونتاكتور كونتاكت فيرمي تاع رولي طومبوريزي كا نجيبوه فوق المارش. من بعد فاش يقطع خاصو يبقى خدام. هنايا غنجيبوه هنا رولي كونتاكت فيرمي تاع رولي طومبوريزي اون دولاي نسميوه كا نديرو كونتاكتور نسميو KM 3 تقييم A1 A2 نوتر KM 3 تاع الموتور التالت هو نيت نديرو فوق واحد رولي طومبوريزي اون دولاي، حيت اون فوا اي تيكسيتا هذا غيتسد لينا هاد الكونتاكتور غيخدم لينا الموتور التالت. من بعد باش يخدم لينا الموتور التالت دوز واحد لو طون خاصو يخدم لينا الموتور الاول. دونك هاد رولي طومبوريزي اون دولاي او طرافاي هو اللي يحسب لينا هاد لو طون باش يخدم لينا الموتور الاول. غنجيبو نيت من هنايا كونتاكت فيرمي تاع KM 3 اللي دوز واحد لو طون T1 واحد لو طون T1 باش يخدم لينا الموتور الاول. نديرو كونتاكتور نسميوه KM1 ياك. من بعد فاش نضغطو على فان كروس C1 خاصو يحبس لينا على الموتور الاول ياك ويخدم لينا الموتور الثاني. دونك نديرو هنا فان كروس C1 فيرمي C1 باش اون فوا ضغط على فان كروس تفتح هذا ويسكت لينا الموتور الاول ياك ويخدم لينا الموتور الثاني. نديرو هنا فان كروس اوفير C1 نديرو كونتاكتور KM2 تاع الموتور الثاني KM2 تاع الموتور الثاني. هذا الموتور الاول هنا A1 و A2 غنديرو ليه المانتيان تاعو حيت اون فوا تضغط على فان كوس ترجع ليطا انيسيال تاعو. غنديرو مانتيان KM2 13 14 هنا اون فوا ضغط على فان كوس C1 غيسكت لينا الموتور الاول. هنا كاين فيربوياج الكتريك اي ميكانيك يسكت لينا الموتور الاول ويخدم لينا الموتور الثاني. اون فوا اضغط على C2 غيتحل لينا هذا غيديتيكسيتا هذا يقطع لينا على يتحل المانتيان تاعو يقطع لينا هاد الانستالاسيون كامله يقطع لينا على الموتور الثاني. يبقى الموتور الثالث خدام واحد لو اي تسد هذا يكون باقي مسدود. يبقى يحسب لينا هاد رولي طومبوريزي اوف دولاي واحد لو طون T2 يبقى خدام لينا هاد الموتور الثالث
اون فوا يدوز هداك لو طون يسكت لينا الموتور التالت اوتوماتيكمون. صافي هادشي لي كاين. انا نعاود نشرح لكم الشيما من دور جديد. كيما تشوفوا عندنا هنا في اللوجيغرام عطاوها موتور ديماراج ديريكت. عندنا يفوا نضغطو على المارش يديمارينا الموتور التالت، يجلس واحد لو طون يديمارينا الموتور الاول. اون فوا يقيس فان تكون سي ان يسكت لينا الموتور الاول يديماري الموتور الثاني. الموتور الثالث يبقى مديماري. اون فوا الموتور الثاني يديماري، اون فوا يقيس لينا فان تكون سي دو يسكت لينا الموتور الثاني، يحسب لينا واحد غولو طومبوريزي تي دو واحد لو طون باش يسكت لينا الموتور الثالث. كما تشوفوا عندنا في نفس الشيما د كوموند غولي تيرميك الاول الثاني الثالث، بكل موتور دير ليه غولي تيرميك تاعو. لا ديرجونس على ود السيكوريتي عندنا هنا اون فوا نضغطو على المارش خاصو يديماري لينا الموتور الثالث. درنا واحد كونط يديماري لينا الموتور الثالث، ولكن اون فوا نضغطو على سي دو يبقى يحسب لينا واحد لو طون. حنايا شدينا واحد كونتاكتور درنا فيه واحد غولي طومبوريزي اوف دو لاي اللي يحسب لينا ديك لو طون باش يسكت لينا الموتور الثالث. درنا فوقو واحد غولي طومبوريزي اوف دو لاي سمينا هاد الكونتاكتور كا ا. اون فوا ايتيكسيتا لينا هاد الكونتاكتور يسد لينا الكونتاكت فيرمي تاع اون دو لاي يخدم لينا الموتور الثالث. وهاد الموتور الثالث درنا فوقو واحد غولي طومبوريزي اوف دو لاي اون دو لاي. هذا اوف دو لاي هذا اون دو لاي. اون دو لاي اللي يحسب لينا واحد لو طون باش يديماري لينا الموتور الاول. ها هو مديماري الموتور الاول. هاد غولي طومبوريزي يحسب لينا واحد لو طون تي ان لا يسد لينا اون فوا يدوز هداك لو طون يسد لينا هاد الكونتاكت فيرمي تاع كا ام 3 يخدم لينا الموتور الاول. من بعد فاش نضغط يقيس لينا الموتور الاول فان تكوس يبقى خدام الموتور الاول. اون فوا يقيس فان تكوس يقطع لينا الموتور الاول يخدم لينا الموتور الثاني يبقى خدام الموتور الثاني. اون فوا نقيسو فان تكوس سي دو اون فوا نقيسو فان تكوس سي دو اون فوا نقيسو فان تكوس سي دو يحبس لينا هاد الكونتاكت كا ا يسكت لينا الموتور الثاني. الموتور الثالث يبقى خدام واحد لو طون حيت ما تيقطع الكونتاكتور تيقطع الانستالاسيون على هذا كامل. فين فوا يتحل مزيان تاعو تيقطع لينا الانستالاسيون كامل. يتسد لي هاد الكونتاكتور بقى مسدود يبقى خدام الموتور الثالث واحد لو طون تدوز هداك لو طون اللي سميتو. من بعد يتحل من بعد يسكت لينا الموتور الثالث. صافي هادشي اللي كاين.